السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. أساور الضوء البافت السادس. هدى كنا نحكي ويا أميوة وشيماء دخلت الغرفة حتى تجيب الفلوس، بس سمعنا صرختها ركضنا وشفنا شيماء فاتحة الكنتور واقفة قدامها بعد ما نثرت كل شي بي على القاع. شيماء مروة لحقي الفلوس اختفت. مروة مستحيل انتش تحجين لك شيماء وين راحت فلوسي؟ راحت الكنتور مثل الخبل وصارت تشمر بالملابس وتعيط لا لا مستحيل وين فلوسي؟ طلعيهم وتذكري وين ضميتيهم. احكي شيماء كوري. انتبهت على شيماء قامت تبكي شكلها تعرف منو ورا اختفاء الفلوس. انقهرت على مروة انقلعت على مروة هذا تعب عمرها. قضت كل حياتها تلم فلس على فلس وحرمت نفسها من كل شي على مود تحقق حلمها. يا الله شلون بيها شو راح تسوي؟ احتمال تنهار وربي خفت عليها. مروة بقهر وبغضب. شيماء انتي ايش قد غبية؟ اكو وحدة تضم الفلوس هنا ادري ايش قالت لك روحك وتحطيهم هيجي مكان تافه لك حتى الطفل يقدر يلقاه وياخذه. هدى مروة لا تصيحين على شيماء فوق ما جمعتهم الك وضمتهم. مروة وشنو استفادت؟ ترى جيت انا هسه منو يقول لي وين راحت فلوسي؟ ضحى حرامات كل ذاك تقديرك ايش قد حرصتي عليهن. ادري الضحى حكتها بدون قصد، بس مروة كانت بقمة الغضب من سمعتها حكت بهالشكل. هدت عليها وضربتها راجدة على وجهها وسحبتها من شعرها. بقيت جامدة بمكاني متفاجئة من حركة مروة احكي حيوانة ماكو غيرك اخذهم لان انتي دائما عينك عليها ودائما تتمنين يكون عندك فلوس حتى تصرفيهم على سوالفك التعبانة. اجت شيماء واخرتها عن ضحى. مروة لهنا وحدك ما اسمح لك تتهمين ضحى شكلك نسيتي احنا تربينا تربية منو؟ خلي اذكرك اذا ناسية تربية ترى احنا بنات بثينة وتربية امنا ما ندسها لو على قص رقبتنا. ضحى قامت تبكي ولازم اخذها. مروة قعدت منهارة بالقاع وحطت ايدها على وجهها وصارت تبكي مثل الطفل. والكمال دمرت وحلم عمري انسرق. والله اموتا اذا ما اتحقق حلم عمري. عشت طول حياتي حارمة نفسي من كل شي اشوف البنات يطلعون ويلبسون ويتونسون الا انا اقول ما يخالف مروة صبري كل هذا لاحقة عليه. اهم شي حطي الاساس وحققي الحلم. وتالي شنو بهفوة من اختي المصون نزلتني السابع ارض ورجعت تبكي من هذا. دخل بابا يبغوا علينا وكان مبين علينا متعاركين. اثير خير الصاير ايش بيكم وجوهكم مقلوبة. هدى بابا فلوس مغوى كان كنتور شيماء مجمعتهم هسه جتي تاخذهم ما لقيتهم مختفين. اثير هسه انتم مسوين هاي الهوسة على مود كلها على مود فلوس. هدى اي بابا هن فلوس هواية مو شوية وخطية مغوى تغيد تدخل شغاغة ويا صديقتها حتى يشترون على عيادة سوية ويجهزونها. اثير شنو يعني؟ قضت طول عمرها مروة تبكي بوجه الله ما محصلين منها اي شي. وعلى العموم ترى الفلوس اللي تحجون عنها انا احتاجتهم واخذتهم. مروة قامت بغضب احس بيها انتجت عبالك تريد تاكل بابا بسنونها. مروة قصدك سرقتهم مو اخذتهم. اكو هواية فرق بين السرقة والاخذ. السرقة تمد ايدك على فلوس مو الك وما تعبان بيهم ومن دون ما يسمح لك صاحبها. والاخذ تقدر تاخذ فلوسك باي لحظة وقدام الكل. ما حسينا الا على بابا هد على مروة راح نازل بيه عليها دق وردنا انا وشيماء وضحى نفك مروة من جوا ايد ما قدرنا جبناها جبهة صرت اعيط من الخوف. اختي راح تغطس جوا ايده. كان كل ما يضرب مروة هي تعيط وصيحة بصوت عالي مقهورة الله اكبر حرامي ومجرم اريد الله ياخذ حوبتي منك يا ظالم. اجيت اتخبل حتى كان يضربها بوحشية وخلى الدم ينزل من خشمها. انمرت قلبي عليها. شيماء بابا ابو سيدك كافي دمرتها كافي الخاطر الله كافي. بنت الفقر بتقول علي حرامي وبواق ليش والله حلقك اشقها ودفنك ما يعرف لي جفن. مو شفتي روحك كبرتي وصرتي دكتور تتجاوزيني اي فلوس اللي اليه بكنتور شيماء انا اخذتهم وادري بيهم فلوسك قضيت كل عمري اصرف عليك وانتي تقبضين برواتب وتضمين اسالك وين ما تجاوبين لو تغلسين علي. خليتك براحتك تلعبين بس مو انا اللي وحدة مثلك بقد القندرة تضحك علي وتتهرب مني. وهذا انا اخذت تعب عمري منك يلا امشي ولي. ما جاوبته بس قوة تحكي كون ما تتهنى بيهم كون زقوم بقلبك. كانت تحكي وتشهق بهفقة قلب. رجع هد عليها
ليش انتي ما راح تسكتين الا من اموتك قاعدة تدعين علي؟ يما شفته شلون شالها وضربها بالقاع وهي مثل الخرقة بيده، ما تشيل لا ايد ولا رجل، شمرها بالقاع وضربت راسها بحافة الدرج والدم غرق بالقاع. صرت أصرخ مفزوعة من المنظر. مروة مددة بالقاع غرقانة بالدم، ما يصدر منها أي نفس. شيماء ظلت تلطم على وجهها مثل من الخبرة. يما أختي يما أختي ماتت. ضحى طلعت تركض بالشارع تصرخ. ما نعرف الصار بينا بذيك اللحظة، بس حسيت مثل اللي داخل بدوامة. التموا علينا الناس، صار بيتنا هوسة، ناس طابة وناس طالعة. دخلت علينا خالة أم فرزدق تولو ورائد وصهيب تعاونوا وشالوا مروة. لحظات وجدت الشرطة وأخذوا بابا ما نعرف ليش، وعمو أمجد وبيبي إجوا ورانا المستشفى. هذا كله يصير قدام عيني مثل شريط الفيديو. عبالك أنا متفرج بس أبغى بعيوني مصدومة جامدة، ما أحرك ساكن. يمشوني ويقعدوني عبالك جثة بلا روح. ما أتجرأ أحكي كلمة، أخاف أنهار، ما أقدر أنطق بحرف وأقول مروة وين. شيماء تركض منا وتجي منا مثل المخبلة، الدم ملطخ ملابسها. تمنيت أروح أنام وأحط راسي جوا الغطاء وأروح أحلم أنام بحضن أمي ونرجع بنات صغار وأمنا يمنا وكل شي أمن بحياتنا، ونرجع نجتمع إحنا الأربعة مثل قبل تحت جناح أمي. حسيت على حركة يمي واحد يهز بيه. حسيت بشفايفي قامت ترجف وسنوني أسطقطق وتبعها جسمي صار كله يرجف. سمع الصوت اجاني من بعيد. اي هذا صوت رائد يطلب مني اتماسك. زين ليش اصلا ابغى متماسكة؟ على شنو اتماسك والمن اذا على مود حياتي فانا متنازلة عنها. حياتي وبيها هيك دمار ما اريدها، متنازلة عنها ما اريد اكمل بيها. غمضت عيوني ورحبت بالرجفة اللي هزت جسمي كله ووصلت لحد عظامي. حسيت بدين اثنين قويات لزمتني من كتفي وصارت تهزني. سمعت رائد يصيح بصوت عالي شيماء لحقي هاي هدى ما اعرف ايش بيها. شيماء دخيلك يا ربي اختي ايش بيها سودا بوجهي. خواتي اتفرهدن وراح يروحا من بين ايديه. صاح الدكتور قال بسرعة نقلوا المريضة. تعرضت لانهيار عصير ضروري نعطيها أول مهدئ. شكلها متعرضة لصدمة. بعدها ما حسيت على أي شي. حسيت على إيد دافية تمسح على راسي وتقرأ عليها. فتحت عيني شفت ضحى قاعدة يمسبي وحاطة راحة ايدها على قصتي. ها شلون صرتي؟ حكيت بوهن. ضحى قليلي مغوى عايشة. قوة طلع مني الكلام. ضحى مروة الحمد لله مروة بخير وطلعت من مرحلة الخطر. عدها كسر بواحد من الضحى وراسها مشقوق خيوطة إلها، والدكاترة قالوا خلال 24 ساعة إذا ما استهدأت الوعي احتمال تدخل بغيبوبة. واحنا هسه منتظرين. مرت عليها 6 ساعات. هدى حيل انا كنت نايمة هذا الوقت كله. ضحى اني الدكتور انطاج اوبر مهدئ. سود علي مغرم تستاهل. دخل رائد الغرفة وبيده اكل. ها الحمد لله على سلامتك، خوفتينا شبيت جبانة. الله يسلمك. مد العلاقة الضحى هاج لازمي اخذي العشاء اكلوا شوية وضروري تخلين هدى تاكل لان وراها علاج تاخذه. هدى لا ما اشتي اكل. اقترب مني رائد وحكى بصوت كله حنية قشعر جسمي. كنت شقد محتاجة واحد يعاملني بحنية ويهتم بيه. خاف كنت بس أحب رائد. هسه صرت أموت عليه من لمسة اهتمامه وخوفه علي. رائد لا تخليني أجي أوكلش بيدي بالقوة. ضحى ما عليك بيها هاي تدلع أنا أوكلها. يلا قومي أكلي. ساعدني حتى آكل وأخذت اللفة وصرت آكل بدون نفس بس الخاطر رائد. أكلت وحتى يطلعوني منه. أريد أعرف أخواتي شنو صفر بهم الدهر. كملت أكل وأخذت العلاج. وجدت الممرضة وشيكت ضغطي. الممرضة ضغطت تمام. منو بيكم؟ أخت شيماء. ضحى اثنين أخوات شيماء. الممرضة هلا ومية هلا بيكم. شيماء كانت دائما تسولف بيكم. كنت أتمنى أشوفكم. أشرت على ضحى. أكيد أنت ضحى؟ ابتسمت لها ضحى. نعم أنا ضحى. والتفت علي وأنت أكيد الجنية هدى. نعم أنا الجنية. عرفتكم من خلال وصف شيماء لكم. أنا صديقتها اسمي رباب. أهلا وسهلا تشرفنا بيك. افتهمت منها إنه إحنا هسه حاليا بنفس المستشفى اللي تشتغل بيها شيماء ممرضة. يلا شقد صعب على شيماء صار الكل يعرف بموضوع بابا ومروة. بعد مرور 4 أيام مروة استردت الوعي وقدرت تحكي اللي صار للشرطة. قدمت بلاغ ضد بابا واتهمته بالتهجم والتعدي وسرقة فلوسه. والشرطة طلبوا شهادتنا وفعلا رحنا وقعدوا يحققون ويانا. لكن قبل لا نروح
عمو أمجد وبيبي كانوا موجودين قعدوا ويانا حذرونا أنا وخواتي إنه ما نشهد ضد بابا ونقول بالتحقيق أن مايوة وقعت من الدرج وماكو شي اسمه فلوس مختفية. شيماء اعترضت بوقتها وقالت حرام عليكم وشلون تردون نشهد زور وهو صدق اجرم بها ووصلها للموت وسرق فلوسها. ام اثي وشوفي وش اذا ابوك دخل للسجن قسما بذات الله اشمركم بشهر اقدم بيجن تبرأ بالعشيرة واقول هذين البنات اللي ابتلوا على ابوهم وسجنوه مو عبالكم من يدخل السجن ابني السجن انا ابغى بابا عليكم. لا والله ما اتردد لحظة واحدة قبل اطردكم من البيت اللي انتو قاعدين بيه وشوفوا يا الله منو اللي فيكم خلي الناس والكلاب السايبة تنهش بلحمكم. امجد يمه على اليمن الحكي الزايد هذن خليهن علي حلهن يمي. التفت علينا وطلع مسدسه ورفع قدامنا وحكى بتوعد قسما بذات الله شايفات هذا يقصد على المسدس خلي اسمع وحده بيتشن شاهده ضد ابوها والله العظيم قبل احط طلقه براسه واذبها بالبلوعه وخلي وحده بيتشن تطلع لي وتطالب بدمها قبل تلحقها. وهنا صرنا امام خيارين اما نشهد ضد بابا او نخذل مايوة. وقفنا امام الموضوع بعجز. ضحى بقهر والله حرام عليكم انتم شنو من بشر هسه صرتوا عائلة وحدة وقلب واحد وقلبتوا علينا. التفت على بيبي وكملت تدين طالعين ابنك من السجن على حساب اختنا حقك انت ما شفتي هو شو سوى ام مايوة. بيبي ترى بابا حرام يطلع من السجن وهو اجر مايوة وصلها الموت. ما حسين الا على امجد هد على ضحى ضربها راجدي انطبع على خدها مثل الختم وزمخ بيها اش ولا كلمة دبسس اشك حقك اذا بعد اتيها وعليتي صوتك على امي اي شنو حضرتك ترديني اتفرج عليكم شلون تدخلون اخوي بالسجن واقعد واسكت هذا عشم ابليس بالجنة. لا عبالكم ما اعرف انتم متفقات على اخوي حتى تاخذون راحتكم باللعب والسفر مثل الست مايوة والدياحة وتصيرون مالكم رداد. دفع ضحى على شيماء إذا تحبين خواتك قلي لهم يسمعون كلامي ويطبقونه بالحرف الواحد حتى ما أهدر دمهم. وهنا وقفنا عاجزات عن الكلام ما نعرف شو نقول. وبعدها تحولت حيرتنا من بعد التهديد إلى خوف وانسحبت من عندنا الخيار وجرونا بالتهديد أن نكذب ونشهد زور ضد أختنا. أخذنا عمو المركز ودخلونا على الضابط المسؤول عن التحقيقات واللي افتهمنا من عمو أمجد منطي فلوس حتى يسد القضية وشفنا ما هو قاعد على الكرسي متحرك وإيدها مجبس وراسها مضمد كله شاش أبيض وإيدها معلقة على رقبتها بحامل إيد وجهها متروس كتمات لونهم أزرق على بنفسجي. كان منظرها يكسر القلب. هي اليوم طلعوها من المستشفى وطول هاي الأيام كانت شيماء يمها وتخدمها وتساعدها بكل شي. أنا وضحى رجعنا للبيت وما حد قبل نوصل للمستشفى خصوصا بعد ما قدمت البلاغ والشخص الوحيد اللي بقى متواصل وياها هي شيماء وكنا نطمن عليها من خلال شيماء. يمكن لو ما شيماء ممرضة بنفس المستشفى اللي بيها مايوة كان ما خلونا تروح نشوف مايوة. الضابط تفضلوا وقعدوا استريحوا. قعدنا مقابل مايوة كانت بعيونها نظرة كلها ثقة ومسيطرة بس شافتنا ابتسمت بأمل وقالت سيدي تقدر تتفضل وتسأل خواتي عن اللي صار هم راح يحكوا لك كل شيء. غمضت عيونها بقهر. كانت أصعب لحظة بحياتي مريت بيها عمري ما راح أنساها ولا راح تروح من بالي. نظرات أختي مايوة أن حبت شقل لها خيا مايوة خواتك هددوهم بالقتل وجبروهن يعطونهن بظهرك واحنا اذا قلنا الصحيح او لا القضية راح تتلفف لان الضابط مرتشي. صرنا وحدة باوع الثانية شيماء عيونها تحكي. ضحى كان خدها الأحمر وشاهد وخير دليل وإنذار يذكرنا بمصيرنا. الضابط منو بيكم شيماء بتردد نعم أنا شيماء. قاعد الضابط يحقق ويا شيماء وأخذ أقوالها لكن من وصل للشهادة بموضوع بابا شيماء نكبت وقالت إحنا ما نعرف دخلنا البيت لقيناها واقعة من الدرج. هنا سمعنا صرخة مايوة المفجوعة. مايوة بعدم تصديق ليش شيماء تحكين. الضابط رجعان دكتورة التزمي الهدوء بلا كلام خليني أكمل التحقيق. مايوة المغدورة شيماء ليش كذبتي شنطوش وسكتوش احكي لك انا اختك نسيتي امي شلون منتج علينا وشلون تفرطين بالامانه. كانت شيماء واقفه لا حول ولا قوه بس تبكي بحرقه قلب. كانت متاكده ان عمو امجد منتظرنا برا وما راح يتردد لحظه واحده بتنفيذ تهديده. وبعدها التفتت مايوة الضحى بامل ان ما تخذلها هي الثانيه. ما يوعى في ضحى احكيلهم ما عليك بكلام شيماء وقولي لهم ايش سوى بيا بابا ومنو سرق فلوسي. ضحى رفعت ايدها ولمست خدها تتحسس عليه كأنما تتذكر الوعيد
الوعد دنقت راسها وقالت مثل شيماء: بابا ما ضرب مروة، هي وقعت من الدرج واحنا ما نعرف شنو الفلوس اللي تقول عليها. صرخت مروة بجزع: حسبي الله ونعم الوكيل. من وصلنا السرة صرت كلي أرجف، حسيت بالرجفة، رجعت لي ما قدرت أشوف الألم بعيون مروة وأسكت. صعبة يا ناس، هاي أختي. حكيت وأنا أبكي ومنهارة، وصار جسمي كله ينتفض وبصورة غريبة. سيدي مروة ما وقعت بابا، كانت الكلمات تطلع متقطعة. قاطعني صوت شيماء المفزوع: سيدي رجاء غير مسموح بأخذ أقوال أختي الصغيرة هدى، لأن هي غير مسؤولة عن كلامها حاليا. أختي عندها انهيار عصبي وضروري تاخذ أبرة المهدئ. فعلا كنت بوقتها كلي أرجف وانتفض، أسناني تطقطق، أحس بروحي تشنجت، أريد أكمل كلامي وأوصل صوتي، ما قدرت. حضنتني شيماء ووقفتني: الضابط خلاص ما يحتاج، راح أكتفي بس بأخذ أقوالك وأقوال أختك الثانية. ضحى مروة انهارت من القهر وصارت تحكي مثل الفاقدة: شيماء أنتي أكبر غبية شفتها بحياتي، وغبائك ضيعتني ذبحتني حلم مثل ما ضيعتني أحلامك. قبلها أنا شجاني وأمنت حلمي بيد وحدة باع أحلامها وما قدرت تحويهم، وضيعتهم من زمان، ودفنت روحها بالحياة.